لو يوقف ضدك هالكون لا تيأس الله بالعون. لو يوقف ضدك هالكون لا تيأس الله بالعون. تاريخ ومجد بيتكرر، اسأل عنا كسرى وقيصر بعثات بتعرفها خيبر. تاريخ ومجد بيتكرر، اسأل عنا كسرى وقيصر بعثات بتعرفها خيبر. لو يوقف ضدك هالكون لا تيأس الله بالعون. لو يوقف ضدك هالكون لا تيأس الله بالعون. تاريخ ومجد بيتكرر، اسأل عنا كسرى وقيصر بعثات بتعرفها خيبر. تاريخ ومجد بيتكرر، اسأل عنا كسرى وقيصر بعثات بتعرفها خيبر. لو يوقف ضدك هالكون لا تيأس الله بالعون. لو يوقف ضدك هالكون لا تيأس الله بالعون. تاريخ ومجد بيتكرر، اسأل عنا كسرى وقيصر بعثات بتعرفها خيبر. تاريخ ومجد بيتكرر، اسأل عنا كسرى وقيصر بعثات بتعرفها خيبر. لو يوقف ضدك هالكون لا تيأس الله بالعون. لو يوقف ضدك هالكون لا تيأس الله بالعون. تاريخ ومجد بيتكرر، اسأل عنا كسرى وقيصر بعثات بتعرفها خيبر. تاريخ ومجد بيتكرر، اسأل عنا كسرى وقيصر بعثات بتعرفها خيبر. لو يوقف ضدك هالكون لا تيأس الله بالعون. لو يوقف ضدك هالكون لا تيأس الله بالعون. تاريخ ومجد بيتكرر، اسأل عنا كسرى وقيصر بعثات بتعرفها خيبر. تاريخ ومجد بيتكرر، اسأل عنا كسرى وقيصر بعثات بتعرفها خيبر. لو يوقف ضدك هالكون لا تيأس الله بالعون. لو يوقف ضدك هالكون لا تيأس الله بالعون. تاريخ ومجد بيتكرر، اسأل عنا كسرى وقيصر بعثات بتعرفها خيبر. تاريخ ومجد بيتكرر، اسأل عنا كسرى وقيصر بعثات بتعرفها خيبر. لو يوقف ضدك هالكون لا تيأس الله بالعون. لو يوقف ضدك هالكون لا تيأس الله بالعون. تاريخ ومجد بيتكرر، اسأل عنا كسرى وقيصر بعثات بتعرفها خيبر. تاريخ ومجد بيتكرر، اسأل عنا كسرى وقيصر بعثات بتعرفها خيبر. لو يوقف ضدك هالكون لا تيأس الله بالعون. لو يوقف ضدك هالكون لا تيأس الله بالعون. تاريخ ومجد بيتكرر، اسأل عنا كسرى وقيصر بعثات بتعرفها خيبر. تاريخ ومجد بيتكرر، اسأل عنا كسرى وقيصر بعثات بتعرفها خيبر.